هذه دخلتي معنا شوية في الاجتماعيات، ولكن ماشي مشكل. شكون هو اللي تيتعتبر اقدم مسجد في كازا؟ واش جامع الشلوح، واش جامع العتيق اللي هو دار المخزن، ولا جامع المحمدي؟ دار المخزن، مسجد عتيق وكذا. جامع المحمدي. الصومعه ديال مسجد الحسن الثاني فيها واحد الليزر، واش تنستعملوه باش نحددوا الموقع ديال المسجد بالنسبة للملاحه، ولا تتكون الوقيته ديال الصلاة كتشعل، ولا تيبينوا فين هي القبلة؟ الشاش دابا هو تيشير ديما لهكا، donc الكعبه. اش هو الملاحه؟ الملاحة ديال القبلة. تعرف سيدي عبد الرحمن الولي الصالح؟ اه. منين الاصل ديالو؟ واش من كازا ولا من بغداد ولا من القيروان؟ هذه دخلتي معنا شوية في الاجتماعيات، ولكن ماشي مشكل. ولكن ولي صالح ما يمكنش يكون ولد كازا. je pense قيروان. قيروان. بغداد. مبروك رمضان. اللي بان له راسو مقصر في هاد 10 ايام اللي داز يزير راسو، يلاه داز الثلث، مازال الثلثين، خدموا على راسكم، راه الشهر المغفرة ويسخر الجميع.